السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على ال S1 études françaises، الدراسات الفرنسية، شنو هما الدروس اللي غنقراو، شنو هما les modules اللي غنقراو. donc عندنا 8 ديال les modules في ال S1، عندنا غنقراو 8 ديال les modules. اول module هو grammaire. هنايا ال grammaire كنقراو، حنايا قرينا على le verbe، قرينا على les adjectifs، قرينا على les adverbes، les prépositions، les interjections et le substantif. Voilà. La phonétique كتقراو على الاصوات، كنقراو على الاصوات، كل صوت في اللغة الفرنسية عنده la lettre ديالو. Alors بالنسبة لل module techniques d'expression et de communication écrite، كتبتها هنايا حيت ما بقاتش ليا بلاصة هنايا. في ال semestre 1 كنقراو على l'écrit، في ال semestre 2 غنقراو على l'oral. هنايا قرينا بالضبط على les expressions، التعابير ديال l'argumentation، كيفاش نقنعوا الاخر. Alors ال module الرابع عندنا lecture méthodique des textes littéraires. Alors كنقراو على texte، كنقراو على النص سردي، texte narratif. كنقراو على les procédés ديال texte narratif، بما فيهم les temps verbaux، les figures de style، le champ lexical، بزاف ديال ال procédés اللي خصنا نعرفوهم باش حنا في الامتحان نقدروا نجاوبوا الاستاذ او الاستاذة على l'examen اللي غيحط لينا. Histoire des idées et des arts، قرينا على القرن 17. Donc هنايا خصنا déjà نكونوا عارفين quelques termes ولا les termes ديال l'histoire des idées des arts، حيت حنا منذ الابتدائي قرينا الاجتماعيات باللغة العربيه، donc c'est normal لاننا ما نعرفوش هاد les termes، mais شوية بشوية غادي نعرفوهم ونتعلموا شوية بشويه. وعندنا هاد ثلاثة ديال les modules. Donc عندنا غنقراو langue étrangère، l'anglais. غنقراو l'anglais وماشي شي anglais صعيبه، كنقراو شي حاجة بسيطه، حتى l'examen كيكون نص مع الاسئله، donc كيكون ساهل، ماشي شي حاجة صعيبه. وال module الثاني هو langue étrangère français، كنقراو français. هنايا الاستاذة والاستاذه كتناقش معنا مواضيع باللغة الفرنسيه. و l'examen حنا اللي دوزنا كان عبارة عن نص des questions avec des questions، يعني عادي بحال، غير هو bien sûr كاينين ماشي داك النص بحال الابتدائي او الاعدادي. Bien sûr النص كيكونوا فيه des termes، يعني المستوى avancé. OK، وهذا ال module méthodologie du travail universitaire، هاد ال module حنايا قرينا على الحياة في الجامعة، la vie universitaire. حنا donc باش نعرفو اكثر غندير لكم فيديوهات اخرين باش تفهموا اكثر واكثر. هاد méthodologie du travail universitaire غيعطيكم الاستاذ او الاستاذة les documents، donc يكفي انك الا ما كتحضرش تقرا غير دوك les documents وتاخذ les informations وراه غت valider ال module. بلا ما ننسى بان هاد l'examen ديال هاد ال module هو عبارة عن QCM. Donc j'espère que vous avez bien compris et الا بغيتو ندير معكم هاد les modules هادو كتبوها ليا في commentaire، وما تنساوش تابوناو معنا باش تدعمونا باش نزيدو القدام ان شاء الله، و et bon courage.